دونك نكملو كنا وقفنا في هاد لا كيسيون هادي. هاد لا كيسيون اللي كتقول لك نهار غنختارو ان بي كيعطينا لي فيل هنايا ديالو كوريسبوندونت لداك البي، سينون الا كانت لو بي ما عندوش لي فيل كيعطينا اوكين فيل. حد الان درنا هاد الكود هذا، قلنا هاد لا كيسيون هي سي فيها 3 سو كيسيون اللي بغينا نقولو. هي لو كود بيرميتون دافيشي لي فيل دو بي سيليكسيوني على 4 بوين هي اللي درنا دابا. هذه مازال ما درناهاش، وقلنا سي لو بي نو كونتيان اوكين فيل اون افيش لو ميساج اوكين فيل عليها دو بوين درناها. بقات لينا هاد القضيه، قال لك هنا روماركي هنايا كو لا فيل كابيتال لا كابيتال ديال داك البي اللي اختارينا اي افيشي ديفيرامون، افيشي بشكل مختلف. كومونس باغ هاد لو سين، كيبدا بهاد لو سين باش نبينو زعما ان هاد لا فيل هادي سي لا كابيتال ديال داك لو بي. هادي مازال ما درناهاش، دونك غنديروها نيت في هاد لا كيسيون سي، يعني غندخلوها في نفس لو كود. كيفاش غنديرو ليها؟ فين غتكون هادي؟ دونك نرجعو لهاد الكود هذا نراجعوه واحد شويه. هنا جينا قلنا ان الا كان بي باغمي لي كاز ديال كول بي، هادي كوليكسيون ديال لي بي، الا كان بي بونو اون فوا كنلقاو بي بونو ايكال داكشي اللي مكتوب هنا في هاد الكومبو بوكس ديال كيتسمى كومبو بوكس بي بوين تكست، الوغ ديك الساعه لو بي ديالنا الا كان ما عندوش لي فيل راه كنفضيو هاد الحاله بعدا كنافيشيو اوكي فيل. ايلز بمعنى الا كان عنده لي فيل، ديك الساعه لا سورس دو دوني ديال هاد ليست بوكس كتجي من لا ليست دي فيل، لا كوليكسيون ليست ديالنا اللي كاين في داك لو بي. صافي وكنديرو بريك، سواء هادي اولا هادي، سواء اف اولا اس، كنديرو بريك باش كنساليو، لان اون فوا لقينا داك البي صافي ما نعاودش نقلبو عليه لان كاين واحد. داكور. دونك هنايا حنا هنا في الالس ديالنا فين غتكون هاد لا كيسيون هادي، ان نافيشيو الكابيتال ديفيرامون، لان في هاد الالس هنا فين كاين لافيشاج ديال لي فيل، هنا راه اوكين فيل ما كاينه. داكور. دونك شنو غنديرو حنايا؟ غنقلبو على ديك لا فيل اللي السميه ديالها هي السميه ديال الكابيتال ديال داك البي. داكور. دونك نبلايو لي فيل، نبلايو لي فيل ديالنا، ونديرو فور اولا فور ايتش حسن. طبعا بجوج يعني بحال بحال. بعض المرات الا كنحتاجو لي زانديس راه فور هي الاولى اللي غتصلح لينا. سينو بعض المرات كنبغيو نختصرو ما كنحتاجوش لي زانديس، دونك كنختصرو، كنحتاجو عموما يعني واحد النظره ماكرو الا بغينا نقولو من الفوق ماشي بالديتاي من الداخل، ديك الساعه كنديرو فور ايتش. هذا هو الفرق وصافي. اما بجوج بهم نورمالمون كيأديو نفس الوظيفه، ولكن شي مرات وحده فيهم تقدر تأدي ديك الوظيفه سورتو فور ايتش بواحد الطريقه اللي كنزيدو الصعوبه وصافي. ديك الساعه كنستعملو فور، اما فور يعني ديما كتصلح. داكوغ. داكوغ نديرو فور نشوفو، نديرو فور. دونك نفالايو لا ليست ديال لي فيل ديالنا، فوالا لا ليست ديال ديالنا. الى لقينا شنو؟ الى لقينا لا كابيتال ديال ديك البي فين رانا، لا كابيتال ديال داك البي اللي رانا فيه كتساوي لا فيل. فوالا نديرو مثلا واحد اللعيبه بحال هكا، ندير واحد فيل في كنشدو بها شاك كاز من ليست ديال لي فيل، يعني شاك كاز من ليست ديال لي فيل هادي بي بوين ليست فيل دو اي. هاد لاكاز هادي شنو طاري هنا؟ بون كونت شاك كاز من ليست ديال لي فيل ديالنا كتعتبر اون فيل. داكوغ. دونك نعطيوها ديك رايت واحد في وصافي بوتي فيل باش نعطيو عليها. دونك الا كان لو نون ديال ديك لا فيل كيتساوي الكابيتال في داك في، ديك الساعه شنو بغينا نديرو؟ بغينا نمشيو عند ديك لاكاز. هنا فين لقيناها؟ لقيناها في هاد لاكاز. بغينا نمشيو لديك لاكاز وغنبدلوها، اولا نبدلو فيها غير السميه ديال لا فيل، بحيث نرجعوها هاد لو سامبول
ملاصقه كونكاتيني مع السميه ديال لا فيل. داكور. دونك في هنايا غتولي كتساوي لنا شنو؟ غندير لها مثلا نيو فيل. داكور. لا فيل شنو عندها السميه هي في بوان نون كونكاتيني مع هاد لو سين هذا في بوان نون نقدي فيرغول لا بوبولاسيون ما نبدلوهاش، دونك غتبقى هي فوالا. دونك في بحال الا كنديرو وحده جديده، واحد فيل جديده اللي هي الفيل اللي كانت عندنا قديمه اللي خدينا في هاد لاكاز بوان نون كونكاتيني مع هاد لو سين و في بوان بوبولاسيون يعني خلينا نفس لا بوبولاسيون ديالها. وديك الساعه غنشدو هاد لاكاز هادي ايكال ديك في ديالنا. داكور ايكال في ديالنا سي بون. ديك الساعه هاديك لا ليست ديال لي في دونك شونجينا هادي ديما ملي كتلقى اون كوليكسيون دو اي ايكال بمعنى اون موديفيكاسيون شونجينا غير واحد لاكاس. داكور شونجيناها نتيستيو نديرو ليكزيكسيون انا نديرو ماروك فوالا. دونك دابا غابا عندها لو سين ديالها، جورداني عمان عندها لو سين ديالها، نمشيو لتونيزي خصها دير اوكين فيل هادي ما عندها حتى علاقه. تري بيان. دونك هادي درناها. دونك شنو الغرض ديالنا حنايا؟ كان الغرض ديالنا زدنا غير هاد الكود طبعا. كان الغرض ديالنا ندخلو لا ليست ديال لي فيل ديال داك البي، ولكن البي اللي رانا فيه غنقلبو على السميه ديال لا فيل، السميه ديال لا فيل بونو اللي هي السميه ديال الكابيتال ديال ديك البي. بي راه هو البي ما تنساوش، ها هو هنا بي راه هو البي. داكور. ديك الساعه صافي كنديرو في بحال الا مدينه جديده زعما غير باش نافيكتيوها لديك لاكاس. مدينه جديده عندنا معلومات القدام كنستغلوهم كنلصقو مع هاد السامبول مع في بونو في بون بوبولاسيون ما كنقيسوهاش. واصلا في بونو في بون بوبولاسيون راه جبدناهم بديك لاكاز، يعني نفسهم اللي كاينين في ديك لاكاز وفي نفس الوقت كنموديفيو ديك لاكاز، يعني واحد لاكاز اللي كنموديفيو. وعافاكم بريك هنايا ما نساوهاش ديما ملي كنبغيو نديرو ريشيرش صافي اون سول فوا غير نلقاو صافي كنديرو بريك. دونك تاكدوا من بعد ما درنا بريك وربما تكون شي حاجه ما درناش ليها البال. نو سي بون تري بيان كلشي خدام وحدك. دونك تري بيان. دونك لا سوليسيون ديال هاد لا كيسيون درناها. داكوغ. كيسيون سويفونت فوالا هادشي درناه. هاد لي كيسيون نديرهم كاملين ان شاء الله في هاد الفيديو. نحاولوا يكون فيديو صغير. Programmer le bouton trier permettant de trier les villes dans l'ordre choisi. On a déjà la méthode de tri. La méthode de tri. Trier par population. شنو كتاخد l'ordre اما كنعطيوها croissant ولا décroissant. اما كنعطيوها croissant و سي ماجيسكول، اما كنعطيوها décroissant دي ماجيسكول. متنساوش ماجيسكول و مينيسكول كاين الفرق بيناتهم في السي#. داكور. وحنا كنا درنا لو تري ابول. لو تري ابول شي وحدين كيسولو كيقول لك واش جي ايكال اي هنايا. نو بحال اللي درنا هكا عافاكم. اي واحد الخطا بسيط هنايا فوالا. دونك هنا كنت صححتو ديجا فوالا. دونك انفيريور ستريكتومون اي من زيرو حتى ليست بوان كونت موان 1 ستريكتومون انفيريور. هنا كيدير ستريكتومون انفيريور. وهنا حتى عاوتاني ستريكتومون انفيريور ليست بوان كونت موان اي موان 1. داكور. يعني كنشدو واحد لاكاز كنقارنوها مع الاخرى الا كانت كبيره ولا صغيره على حساب واش ديكرواسون ولا كرواسون. كنديرو بيرميوتاسيون كنبدلو لاكاز جي مع لاكاز جي بلس ان. صافي هادشي اللي كنديرو لا في كرواسون ولا في ديكرواسون بحال ولكن عافاكم صحوا هاد المساله انفيريور ستريكتومون انفيريور ستريكتومون في تري ابول. تري ابول كرواسون ديكرواسون بحال عافاكم كيتبدل غير هاد السامبول. هذا الرمز هذا هو اللي كيتبدل. داكور. دونك عندنا هاد لا ميثود سميتها تريي باغ بوبولاسيون. شنو كدير هادي؟ كنعطيوها لوردر واش كرواسون ولا ديكرواسون. كتعطينا ليست ديال لي فيل اوردوني مزيان. اجي هنا تري نمشيو لتري. داكور. دونك شنو غنديرو حنا الغرض ديالنا شنو الغرض ديالنا نتريو ايوا تريي لي فيل دون لوردر شوازي. وين تريو وغيبان لو تري هنا غيبان هذاك الشيء متريي هنا. داكور.
دونك شنو غنديرو باش نتخيو فوالا. دونك نمشيو نعيطو لا ميثود ديالنا سميتها فوالا تري با بوبولاسيون، كتعطينا ليست فيل ياك ليست فيل هكا. نو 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 اش كندير نابورت كو. فوالا ليست فيل نعرف ندير ليست فيل شي حاجة بحال هكا. داكور ايكال تري با بوبولاسيون. فوالا هنا كنعطيو لها، خلينا ندير بحال هكا. شوفوا واش شنو كنخربق انا هنا. فوالا نمشيو نديرو لي بي ديالنا. داكور فوالا دونك هنا بي هنا كول بي. فوالا دونك كنمشيو لي بي ديالنا كنقلبو على بعدا البي ديالنا كونسيرني. فوالا لو نون ديال بي سكون ايكال هذاك اللي مكتوب في كومبو بوكس بي. فوالا بوين تكست ما تنساوش جوج ديال ايكال ليس كومباراسيون. داكور خلينا نحسو هادشي. دونك كنقلبو في لي بي ديالنا على لو نون ديال بي اللي كيساوي البي اللي هي كاين هنا في كومبو بوكس، شوازي في كومبو بوكس بطبيعة الحال هو البي كونسيرني. فوالا دونك نجيو هنايا نديرو مثلا بيان سور بي بوين. فوالا دونك اون فوا غتريا طبعا بلوغدو اما كرواسون ولا ديكرواسون هنايا، هادي هضره وحده اخرى. اون فوا غتريا صافي ولات عندنا لا ليست ديالنا هي هادي. داكور ولكن لي متريي هي لا ليست ديال لي فيل ديالنا، ليست ديال لي فيل هي اللي متريا. داكور داكور خلينا نديرو هكا في الاول ونشوفو. داكور هنا واش لوغدر كرواسون ولا ديكرواسون سا ديبون شنو سا ديبون شكون اللي مكونشي، واش هادي ولا هادي. داكور هادي كتسمى راديو بوتون كرواسون، هادي راديو بوتون ديكرواسون. دونك طبعا على فوا نتوما كتعرفوا كومبو بوكس على فوا وحده اللي تقدر تكوشا. ردوا البال الا كوشيت هادي كديكوشا الاخرى، الا كوشيت هادي كديكوشا. داكور فوالا دونك غنقول ليه الا كانت راديو بوتون مثلا كرواسون هي اللي مكوشيه بوين تشيكت فوالا. داكور دونك هي كرواسون ندير هنا ولا ندير هنا واحد الحاجه نيت راديو بوتون كرواسون بوين تكست. انا مكتوب فيه كرواسون ونيت إلز اولا بحال إلز اولا اف واحده اخرى ماشي مشكل كيهمش. الا كانت الاخرى اللي مكوشيه دونك ديكرواسون هنا ديكرواسون نتمنى ما نكونش غلط شي حرف. فوالا دونك الا كان نعطيو شويه هادشي. دونك كنقلبو في كاع لي بي ديالنا نهار نلقاو السميه ديال البي اللي مسيليكسيون في كومبو بوكس كنوقفو تما كنقولو شكون اللي مكوشي. الا كانت مكوشي راديو بوتون لي كرواسون كنعيطو التكست ديالو. إلز يعني إلز باينه ما مكوشيش راديو بوتون كرواسون يعني مكوشي الاخر. كنعيطو التكست هو داكشي اللي مكتوب هنا او كرواسون اولا دي كرواسون. داكور هو اللي درنا هنايا حنايا في تري قلنا ليه الا كان كرواسون اولا دي كرواسون، غير نتمنى ما نكونش غلط في شي حرف باش ليكزيكسيون تخدم. داكور سينو برينسيپ هو هذا. وكنديرو بريك ياك اون فوا سالينا هاد اف دونك غندير بريك. فوالا دونك عوض ما ندير بريك هنا في اف وبريك في اس نديرها في نيت هنايا صافي يعني بحال مادام تكون في اف وفي اس او ميم طون غنديرها للخارج بحال الا كندير التعميل. فوالا نتيستيو عليكم. نو اش كندير مازال ما درناش لا سورس دو دوني. دونك بغينا لافيشاج يكون هنا في ليست بوكس ديال لي فيل.
لافيشاج يكون ليست بوكس ديال لي فيل، ليست بوكس ديال لي فيل بوان داتا سورس عاوتاني بحال ديما يقال ال في مثلا. شنو هي ال في؟ فين ديكلاري هنا نخرجها برا. نقدر ندير واحد القضية نديرها ديريكتومون هنايا ماشي مشكل، او لا نخرج هادشي هنا، نخرج هادشي هنا واخا شي حاجة نقادوها ماشي مشكل. واحد الملاحظة، شي وحدين كيسولو كيقول لك انت حنا مثلا الناس اللي كيدوزو لي زيكزامان تيوريك كنقولوا تيوريك يعني في الورقه، كيقول لك انت كتيستي وكتشوف اكسيتيرا، راه الطريقه باش كتحاسبوا ولا باش كيتصحح في الورقه راه ماشي هي الطريقه باش كيتصحح في الاكزامان اللي كيكون في بيسي. راه في الورقه غير كتبين انك فاهم وداير الكود، يعني في الكونتكست في السياق ديالو راه كتنقط على التمرين، ماشي بحال الا كنتي في براتيك. دونك ندير ليكزيكسيون نشوفو ناقص شي حاجه. دونك فوالا ماروك فوالا. دونك l'ordre croissant خليها هكا، l'ordre croissant شنو هادشي l'ordre croissant مخدمش علاش؟ شنو وقع دونك هنا بعدا واحد المسألة خلينا هذا ديما في الأول كنديرو ليه هكا يقال نول، باش في الأول بعدا كنحيدو الشكل اللي كان مليي قبل، يقال نول باش نعاودو نديرو هكا. كرواسون سي بون خدام، كرواسون خدام. نشوفو واش فعلا هي كرواسون ديكرواسون تنازلي، كرواسون خدام نعاودو عاوتاني كرواسون تاكلي فوالا مقلوب سا بون تري بيان. و لو سين مع لا كابيتال هو هذاك تري بيان خدام داكوغ. دونك الكود خدام voilà. Donc le tri, la question de le tri, programme le bouton tri permettant de trier les villes qui trient. D'accord. Donc question suivante. Programmer le bouton ordre initial permettant de rétablir l'ordre initial des villes. Voilà. Qui يقول لك نهار غتري كيكون بحال هكا كل ما تري باردون مثلا بحال هكا لي فيل، نهار غدير شي تري وتورك على اوردر انيسيال خص يرجع كما كان قبل، كما الا اختاريتي البي وبانو لي فيل داكوغ. دونك باش دير هاد القضيه خاصك قبل ما دير التري خاص يكون عندك اون كوبي من ليست ديال لي فيل داكوغ. نمشيو للود، نمشيو لهاد اللود هذا فوالا. هنايا خاصني ندير اون كوبي ديال لا ليست ديالي، مثلا بزاف ديال الطرق ممكن، بزاف ديال الطرق. نحاول ندير طريقه بسيطه. شوفوا ممكن نستعملوا هنايا دي كونستركتور دو كوبي، ممكن هنايا ممكن يكون عطاو هاد لا كيسيون باش يشوفوك واش كتعرف الكونستركتور باغ كوبي، واش كتعرف ان نهار كندير واحد اوبجي دو مانيير جينيرال بلا ليست كوليكسيون اوبجي، لان لي ليست و لي كوليكسيون سون دي اوبجي، واحد اوبجي ايكال واحد اوبجي راه هادي سي اون اسينياسيون كتسمى باغ ريفيرونس، بمعنى انت ملي كدير هاد ايكال راه بجوج بهم كيكونوا بوينتين على نفس لاكاز ميموار. دونك علاش كنديروا لي كونستركتور باغ كوبي؟ باش يكون افيكتاسيون باغ فالور، يعني بجوج بهم ما يكونوش في نفس الكاز ميموار، يعني تبدلات وحده ما تبدلش الاخرى. هادشي بلا تعقيدات بلا ما ندخلوا فيهم، ممكن نديروها ببساطه. ممكن مثلا واحد الحل بسيط جدا، نشد واحد ليست بوكس اخرى مثلا، واحد ليست بوكس اخرى هنا هاهي نديرها بحال هادي، بحال هاد ليست بوكس فيل نسميها هنايا ليست بوكس فيل نيت، ولكن كوبي نسميها كوبي مثلا داكوغ. يعني على فوقاش غنديرها؟ يعني داكشي اللي غيكون عندي هنا في الاول، طبعا هادشي اللي غيكون عندي هنا ماشي في اللود، غيكون هنا غنحطو في لا ليست بوكس الثاني
يعني هادشي اللي عندي هنايا في ليست بوكس فيل. من هذا الكود نساليه، هذا الكود هذا غيتسالى هنايا، غيتسالى هنا. فوالا هنا غندير الكود باش نكوبي كلشي من هادي لهادي، باش وقت تبدلات هادي غيكون عندي لوردر انيسيال ديالها كيفاش غيكون. لاحظتوا دونك الكود غنديرو في هاد ليفينمون ديال هاد selected index change ديال combo box. داكور دونك اون فوا غتعمر هادي غنحط لا كوبي هنايا ديالها. داكور دونك غنمشي ليها، ندير غير for each check. فوالا for each var item in شنو سميت هاديك list box v. داكور ونمشي من هاد for each. وي list box point items les éléments ديالها طبعا. les éléments ديالها. فوالا غنمشي list box v copy point شنو point items point add. غنشد هاد item تستو دابا نشوفو شنو غتنطق شي حاجة. نخليوها دابا هكا باينة. هاهي داكور كتكوبي هنا. إلا درنا تخيي لاحظوا غتبدل هادي وهادي كتبقى في الأصل ديالها. غتقول لي هما ما قالوش لينا نزيدو هادي، ماشي مشكل. هذا راه تقدر تزيدو هنايا، انا غير درت حل بسيط. وهذا نقدر نديرو بحال هكا. نقدر نجي هنا هذا الكونترول هذا نقدر ندير له فيزيبل هادي تشو ايكال فولس، ندير راسي بحال ما كاينش. هو ما كيبانش هنا كاع راه كاين. داكور هو كاين هنا غير مخبي. داكور نقدر نطلع فورمولا ديالي باش يبان عادي. نقدر نطلعو هكا. داكور دابا خليته لكم باش تشوفوا صافي باش يبان لكم شنو كنديرو. فوالا ونقدر هاد لا فاريابل هاد ليست بوكس نقدر نديكلاريها بلا ما نديرها تما. راه ليست بوكس هاهي، راه ليست بوكس سي ان تيب دو دوني. نقدر ندير ليست بوكس هكا بصفه عامه لو تيب ليست بوكس ما نعرف فيد ولا شي تخربيقه ايكال نيو ليست بوكس بحال هكا. راه نقدر نكريه بحال هكا ليست بوكس. هادي يكون ليست بوكس. داكور سينو يعني انا درت لكم هكا باش يبان لينا. فوالا حنا قلنا هكا. فوالا هنايا كاين تخي غيتبدل هذا لكن هذا غيبقى. دونك اوردر انيسيال كيفاش غندير نبروغرامي اوردر انيسيال؟ شنو هو اوردر انيسيال؟ هو هادي غنرجعها كما كانت، يعني هادي غتاخذ داكشي اللي كاين هنا تو سامبلومون. ممكن ناخذ نيت هذا الكود اللي درت هنا ونبدل فيه نيت. هو نيت دونك اوردر انيسيال غندير list box v point data source égal شنو قلنا list box v copy تستيو هكا. دونك فوالا ماروك بعد ما درنا تري ندير اوردر انيسيال مرجعش شي لعيبه كاينه شنو d'accord ok les éléments de la items voilà كترجع لها درنا هكا كترجع سي بون. فوالا تو سامبل. دونك شدينا ليست ديال لي فيل عطينا داتا سورس ليست ديال لا كوبي. دونك درنا هاد كيستيون ديال اوردر انيسيال. La dernière question est écrire le code permettant la confirmation de la fermeture du formulaire. هنا بغاو يوصلوا لك واحد المعلومه، بغاو يقولوا لك ان واحد ليفينمون راه ممكن انيوليوه، هي لا فيرميتور ديال الفورمولا. فوالا يعني انت نهار غيسد غتقول له واش بغيتي تسد بصح، الا قال لك لا ما غتسدش يعني تانيولي ليفينمون.
فوالا دونك الفورمولا هو هذا داكور الفورمولا هو هذا نسيليكسيونيو نمشيو هنايا لي زيفينمون ديالو حنا كنا بروغرامين اللود باغمي لي زيفينمون ديالو كاين فورم كلوزين كاين فورم كلوزين يعني او مومون فوالا فورم كلوزين او مومون دو لا فيرمتور ديال لو فورمولار فوالا دونك حنا هنا غنعطيو كونفيرماسيون غنقولوا ليه واش غتسد ولا لا دونك نديكلاري واحد ديالوغ ريزالت ايكال واحد الميساج بوكس فيه هاد لوبسيون هادي ميساج بوكس فيه هاد لوبسيون هادي هي هادي تمام فوالا شي بلا بلا هنايا ندير شي بلا بلا هنا واخا شنو ندير شنو كونفيرماسيون كونفيرماسيون شي بلا بلا صغير عاوتاني هنايا fermer le formulaire bla bla d'accord voilà هنا كدير message box buttons point شنو بغيتي يكون فيهم لي بوطون yes no بغيتي يكون فيهم yes no صافي كنسد فوالا بحال هكا داكور هاد ديالوغ ريزالت هادي الفاريابل علاش لان ميساج بوكس اصلا ميساج بوكس بوين شو هاد لا ميثود شنو كترجع لنا لاحظوا تما شنو مكتوب ديالوغ ريزالت لا فالور دو روتور ديالها ديالوغ ريزالت على داكشي جاتني الفكره انني ندير فاريابل هنا دو تيب ديالوغ ريزالت ايكال داكشي اللي ترجع ليا هاد لا فونكسيون داكور من بعد غنجي هنا غنتيستي الا كان ار ايكال ديالوغ ريزالت بوين يس يس ولا نو انيلو انيلو ندير نو نو شنو هو هو هذا شنو هو هذا هو ايفنت اركس ديال فورم كلاوزين هو لارغومون ديال فورم كلاوزين يعني هو اللي كيمثل ليفينمون هذا راه مهم بزاف اورينتي اوبجي باردون في ايفينمونسيال كتلقاه فينما في لي ايفينمونسيال يعني هو ليفينمون هنا شنو كيمثل كليك على هذا البوطون هذا هنا شنو كيمثل لا فيرمتور ديال لو فورمولير فورم 1 داكور بوين كانسل فوالا لو بوين كانسل هو بوليان ايكال ترو صافي سالينا دونك نتيستيو نجيو نسدو كيقولك فوليفو فيرمي انا قلبتهم هنا ماشي مشكل الا قلت له نو فوالا كيانولي ليفينمون الا قلت له نو كيانولي ليفينمون يس ما بروغراميتوش علاش يس يعني ما يدير والو ما يدير والو هو اصلا كان اون كور دو فيرمتور يعني غيكمل على الخدمه ديالو غيسد هادو قلبتهم ماشي مشكل هذا يبعد هادو هنا نجي هنا ندير فيرغول فوالا باش هنا نوليو فيرمي الفورمولير بلا بلا داكور دونك درت نو اي فوالا دونك تري بيان دونك سالينا ليكزامان ما كرهتش نشوف نزيد فيه واحد دو كيسيون في لافان ديال هاد ليكزامان في الفيديو الجاي ان شاء الله نزيد فيه دو كيسيون مازال الحق ما درتهمش ولكن غنديرهم في هاد اليومين وصافي ان شاء الله ما كنديرش لي فيديو يوميا لان ما كنلقاش الوقت وصافي اون فوا كنلقى الوقت كندير فيديو فوالا الناس كيسولوني على دوطخ زيكزامان ما كاينش وقت اللي غندير كلشي زيكزامان عطيتكم هاد الموديل زعما سا تري بون موديل ديال لي زيكزامان هذا زوين وفيه شي شويه ديال الصعوبه فوالا فيه اورينتي اوبجي زوين فيه ايفينمونسيال ابليكاسيون زوين دونك نحاول ندير لكم واحد شي دو كيسيون بحال هكاك غنتريتي فيها لي فيشي و الداتا جريد فوالا دونك يلا تبارك الله عليكم.